أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنصنع كولاج الورود من الجرائد، ولكن أولا ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب. هذه هي الأدوات التي ستحتاجون إليها: ورقة ملونة للخلفية، جريدة، ألوان الأكريليك أو أي لون ذو أساس مائي، طاسة صغيرة لكل لون سنستخدمها. الطاسات التي سأستعملها هي أصلاً مقصوصة من قنينة الماء البلاستيك. سنصنع اللون في الطاسة بعد قصها. فرشاة رسم، محقنة أو قطرة إن كانت موجودة لديكم، مقص، الصمغ أو الغراء ذو أساس مائي، وأيضاً أوراق ملونة أخرى لنقص منها. عادة إن كان لدي طلاء زائد أستخدمها على أوراق لم أعد محتاجة إليها لأصنع أوراق ملونة لنشاطات الرسم والحرف اليدوية الأخرى لدي. نقص جزءاً من الجريدة التي سنلونها. نضع الألوان التي نريد أن نستخدمها في الطاسات. نزيد الماء على الألوان ونمزجها ليكون سائل ملون. نستطيع أن نستخدم الفرشاة أو المحقنة لنلون الجريدة بالألوان المختلفة. وأيضاً نستطيع أن نستخدم الفرشاة لامتداد الألوان إلى المساحات الجافة على الجريدة. نزيل السائل الزائد باستخدام ورق المنديل ونتركها تجف. بإمكاننا أن نضعها في الهواء الطلق أو تحت الشمس، أو نستخدم مجفف الشعر لتسريع التجفيف. كما ترون استخدمت الألوان الدافئة على قطعة جريدة، وعلى الأخرى الألوان الباردة. نرسم دوائر مختلفة الأحجام على كل قطعة جريدة ونقصها. نرتب الدوائر من الحجم الأكبر إلى الأصغر للورود، ونتناوب بين اللون الدافئ والبارد. نجلب الورقة الملونة لنقص منها ساق لكل وردة، ونضعها على الخلفية بطريقة مائلة وخلف الوردة. نقوم بإلصاق كل أجزاء الورود بالصمغ أو الغراء. نجلب الورقة الملونة مرة أخرى ونقص أوراق الورود.
نلصق الأوراق في الأماكن المناسبة على الساق. وأيضاً نقص دوائر صغيرة جداً ونضعها في منتصف كل وردة، ثم نلصقها. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.